السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المتابعين، أهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنعمل صنف حلو خفيف كده وجميل جدا ودمه زي الشربات. هنعمل النهاردة كيكة التفاح، أو زي ما انتوا عايز تسموها. ممكن تتعمل بالأناناس. شايفين جمالها؟ جميلة قوي. ممكن تتعمل في قالب طويل كده، وممكن تتعمل مدورة. انا عملت الاتنين وحبيت اوريهم لكم الاتنين، وهوريكم طريقتهم بسيطة ازاي. يلا قبل ما نبدأ الفيديو، يا ريت تعملي اشتراك في القناة وتفعلي الجرس عشان توصلك جميع اشعارات فيديوهاتنا الجديدة. وما تنسيش يا ريت تعملي اللايك للفيديو. هنبدأ بسم الله ونشوف الفيديو بتاعنا النهاردة، ونشوف الوصفة الجميلة التحفة دي عملناها ازاي. حاجة بسيطة جدا. دي اللي هي الطويلة، اللي هي في القالب الطويل، ودي اللي هي في الصينية المدورة. شايفين الكيكة هشة وجميلة ازاي؟ هشة وطرية وحاجة يعني من الاخر بصراحة. اول حاجة هنبدأ ان احنا نعملها، هنبدأ نعمل الكراميل. هنعمله ازاي؟ هنجيب طاسة نحطها على النار ونحط فيها كوباية سكر، ونستنى من غير ميه ولا اي حاجه ونستنى لحد ما لونها يغير وتتكرمل معانا كده، والسكر هيسيح كله. بعد كده ننزل بمكعبين من الزبده. تمام، اهو شايفين اللون الجميل ده اللي انا عايزاه. هبدا انزل بالزبده بتاعتي لحد ما تسيح. هنزل بنص كوبايه من الكريمه اللباني، واديها تقليبتين كده. بس كده اطفي عليها، وكده يبقى الكراميل بتاعي جاهز وزي الفل. كده انا حطيت الزبده، شايفين؟ اول ما تبتدي تسيح معايا على طول اكون مجهزه نص كوبايه كريمه لباني، بس تكون بدرجه حراره المطبخ، ما تكونش جايه من التلاجة. تمام، علشان ما تقفش معايا الكراميل. شايفين اول ما حطيناها الكراميل ما مسكش ولا حاجه اهو. شايفين جميل ازاي؟ تقليبه بسيطه كده، واحط سنه من الفانيليا عشان تديها ريحه جميله. بس كده، وهطفي واركن الكراميل بتاعي، وابدأ في المرحلة اللي بعد كده. عندك اي نوع من التفاح كان به. انا كان عندي تفاح من الاخضر وتفاح احمر. عملت واحدة بالتفاح الاخضر وواحدة بالتفاح الاحمر. عندي التفاح هقشره زي ما انتم شايفين كده. هنقشره بمنتهى السهولة جدا عشان القشر ما يشدش معانا في الاكل. هقشر التفاح واقطعه لشرايح متوسطة الحجم، اللي هي رفيعة قوي ولا هي سميكة. و ابدا ان انا ارصها في الصينيه بتاعتي بالشكل اللي احنا هنشوفه مع بعض ده دلوقتي. خلاص انا كده خلصت وفرغت القلب بتاعها من البذر اللي بيبقى فيه. هجيب الصينيه واحط فيها الكراميل اللي انا جهزته، وافرده في الصينيه كلها كده، واحاول اجيبه على الجناب كمان بالشكل اللي هنشوفه ده دلوقتي. يلا ما تنسيش تعملي اشتراك في القناه، الزر الاحمر اللي تحت الفيديو، وتفعلي زر الاشعارات، الجرس اللي جنبه للكل، علشان توصلك جميع اشعارات فيديوهاتنا الجديده. كده غلفت الصينيه كلها بالكراميل اللي انا عاملاه، وهبدا ارص التفاح بالشكل ده. وفي الصينيه اللي هي الطويله اللي هي بتاعه التوست، هبدا ان انا هقطعه شرايح مش مدور كده، هقطعه شرايح وابدا ان انا ارص الشرايح جنب بعضها كده، الحرف على الحرف اللي قبله، وهركنها بقى على جنب. هبدا بقى احضر خليط الكيك. هنا جبت البوله بتاعتي وحطيت فيها 3 بيضات وكوبايه من السكر، او على حسب السكر اللي انت عايزاه. ممكن تقللي من كميه السكر تخليها كوبايه الا ربع. وابدا ان انا اضربهم كويس قوي مع سنه من الفانيليا. هضربهم حلو قوي. وانا بضرب بقى كده هبدا انزل بنص كوبايه من الزيت سرسوب رفيع كده زي ما احنا شايفين، مع الضرب المستمر بالشكل ده. بعد كده هنزل بعلبتين من الزبادي برضو بدرجه حراره المطبخ. يا ريت يا جماعه كل الحاجه تبقى بدرجه حراره المطبخ، ما تبقاش فيه حاجه ساقعه خالص. انزل بعلبتين من الزبادي واضربهم كويس قوي برضو بالمضرب بالشكل ده. بعد ما اخلص ضرب المكونات اللي انا حطيتها دي مع بعضها، هبدأ بنزل بكوبايتين من الدقيق المنخول بالشكل ده، واقلبهم تقليبه كويسه قوي مع باكت من
بيكنج باودر اللي هو حوالي 16 جرام زي ما احنا شايفين كده. ما تنسوش اللايك يا جماعه، لايك على الفيديو، يا ريت اشتراك في القناه وتفعلي زر التنبيهات عشان توصلك جميع اشعارات فيديوهاتنا الجديده. هقلب خليط الكيك كويس قوي، ولو لقيته تقيل معايا ممكن احط له شويه من اللبن برضو بدرجه حراره المطبخ زي ما احنا شايفين كده، لحد ما اوصل للقوام اللي انا عايزاه بالشكل ده. قوام لا هو تقيل ولا هو خفيف. هجيب بقى الكيك ده وابدا ان انا اصبه على قالب الكيك اللي انا عملته، قالب الكراميل والتفاح اللي انا عملته بالشكل ده كده، وهدخله الفرن على درجة حرارة 170. فرن ساخن مسبقا زي ما احنا عارفين. هدي الصينية خبطتين كده عشان تطلع كل الفقاعات اللي فيها، فقاعات الهواء. درجة حرارة 170، وهدي الفرن تستوي على الهادي، بس مش هتهديه قوي طبعا. تقريبا هتاخد حوالي نص ساعة. ده شكلها بعد ما طلعت، شايفين طرية، وشها طري جدا وجميل وهشة قوي. هبدأ بقى اسيبها تبرد حوالي بس يعني 10 دقايق. بعد كده هقلبها عشان نشوف شكلها من تحت. هي لازم تتقلب. هنا بعمل اختبار التسوية، طبعا مستوية زي الفل. هقلب القالب بتاعي وابدأ ان انا اقدمه واطلعه واقدمه، وبالهنا والشفا. هو ده شكل القالب اللي هو الصينية المدورة. وزي ما شفنا في اول فيديو، القالب اللي هو كان القالب الطويل. الف هنا وشفا. وبس كده كده خلص الفيديو بتاعنا. كان كيكة التفاح حاجة جميلة جدا. ممكن تعمليها بالاناناس، ممكن تعمليها بالبلح، بيبقوا اجمل من بعض بصراحة. هنا بقى قطعت القطعة كده وحطيت عليها شوية من صوص الكراميل. جميلة جدا في الاكل، هتلاقيها هشة وطعمة جدا، وتحسي انها ريتش كده وجميلة. وكده خلص الفيديو بتاعنا. اشوفكم ان شاء الله في وصفة جديدة وفيديو جديد. اسيبكم في رعاية الله. يا ريت ما تنسونيش يا جماعة باللايك والسبسكرايب للقناة او الاشتراك في القناة، وتفعلي زر التنبيهات عشان توصلك جميع اشعارات فيديوهاتنا الجديدة. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. اسيبكم في امان الله. مع السلامة.